السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين هيلثي سويت. انا امينه واليوم جيتكم بنوبل غوسيت. هاد الخطره سي لا غوسيت تاع بيغوس سي دي بان امريكان بلوتو نيويوركي. دونك لا غوسيت ماشي انا اللي اخترعتها، ماشي انا اللي كريتها، انا جوست عجبتني سيديتها، عجبتني بغيت نبريزونطيها لكم. دونك غادي نخليكم في لابار دانفو لا غوسيت اوريجينال اللي انا بديتها، باسكو في اليوتيوب تقدروا تلقوا بزاف، راهي في لابار دانفو. بلا ما نزيد نطول عليكم نخليكم مع لا فيديو. دونك ها هما لي زانغريديون. فيت سكرين شوت لا كومبارين ونبداو توجور باغ نخلطو لا لوفور بولونجير مع لو تييد باش تاكتيفا لا لوفور. نخلوها بوندون 10 مينوت تريح. اونتر طون نخلطو لي دو فارين تاعنا، نزيدو لهم لا فارين بلونش لا فارين كومبليت، نزيدو لهم ان بو دو سكر. لو سكر فاكولتاتيف، جوست يعاون في لاباط باش تخمر بيها، سينو تقدروا ما ديروش. نزيدو لهم كويير هذيك تاع لو سيل تاعنا ونخلطو بيها. نبدا نزيد بشويه الماء مع لا فارين، الماء مع لا لوفور اللي قاعده دي مينوت. نزيدها غير بشويه، سا ديبون على لا فارين تاعكم كي دايره، لو تيب دو فارين اللي راكم تستعملوه. دونك هاد لي ميزور نورمالمون اي سون اكزاكت، مي هكاك و جو كونساي انايا تزيدو بشويه. دي فوا تسحقوا تزيدو كتر، باغ انايا زدت ان بو بلوس على لي ميزور اللي درتهم لكم. جوست هاد لا فوا بريسيدونت جاتني نيشان. دونك سا ديبون لا فارين كوم جديتي، سا ديبون لا فارين اللي راكم تستعملوها. ونخلط بيان ونبدا نعجن فيها. غادي جو ترانسفير في لو بلون طرافاي ديريكتومون باش تجيني بلو فاسيل ونعجن بيان. خليكم مع لا فيديو هنايا كيفاش نعجنو. غادي تعجنوها بوندون تقريبا 10 مينوت. الا كان عندكم ان بيتران نيزيتي با ا لوتيليزي. البيتران تكون عندكم 5 مينوت هكا، سي ميو بالبيتران. بصح انا كون ما عنديش استعملت عجنت بيديا نورمال و بوندون 10 مينوت نتوما تعجنوا. لاباط خصها تكون بيان الاستيك، تكون بيان طوندر، ما تكونش يابسه هكاك. الا كانت لقيتو لاباط عجنتوها غايه وقعدت لكم يابسه، زيدوا الماء غير شويه، غير اون كويير سوب ولا تاع ماء حامي دافي، وعاودوا زيدوا عجنوا. نديرها على شكل كرويه كيما هكاك. نقبض ان بول ندير فيه ان بو دويل. انا جيت يوزي دويل دوليف، تقدروا ديروا نابورت كال اللي راكم باغينها. نغريسي بيان، ندهن غايه لو بول تاعي. نحط لاباط، ندهنها تاني من الفوق باش جوست باش ما تلزق لكمش مي تخمر. وغادي نغطيها بان طورشون. تقدروا تغطوها ان طورشون ولا فيلم اليمونتير وتخلوها بوندون 1 اور تريح 1 اور. نورمالمون تخلوها في بلاصه حاميه، من داك رانا الصيف الحمى راه بارتو، دونك تقدروا تخلوها غير في الكوزين تما. ابري 1 اور عندكم لاباط تاعنا خمرت بيان، جو في لا ديغازي، نخويها من الهواء كشغل ونعاود نلمها في farine un peu long travail. malgré هنا j'ai mis un peu trop de farine، تحقوا غير شويه في الديبي باش تقدروا تلموها ما تبقاش تلصق لكم مع البلون طرافاي، غير شويه. انا جي بوكو هنايا راني نخوي فيه راني نقلع في لا فارين زياده. غادي نديرها على شكل ان بودان باش نقدر نقطعها. غادي ندير هاد لاباط دير لي 8 بايغل، دونك غادي نقسمها سور 2 بي شاك مورسو نعاود نقسمها سور 2 وهي رايحه جوسكا افوار 8 با تاع لاباط هادي.
ابخي 10 minutes راكم تشوفوا لي الكرات تاعنا راهم كبروا بيان. دونك غادي ندير الشكل تاع بيغول اللي غادي يجي يكون متقوب من الداخل. دونك كيما هكا غير بزوج صباعتيكم وتقبوا لي بيغول. التقبات ديروهم كبار باسكو تعاود تتفاخ وتعاود تصغر. دروك غادي نغلي هذوك لي بيغول 1 minute 30 à 2 minutes de chaque face. دونك نخليهم 1 minute 30 de chaque face. بعد نقلبهم نخليهم une autre 1 minute 30. ها هي انا غادي نقلبهم 1 minute 30 غادي نقلبهم. من بعد ابري 1 minute 30 اخرى نحطهم نقلعهم. فوالا هنايا غادي نقلعهم ونحطهم في الصني اللي يكون ديجا مدهون افيك ان بو دويل. ولا كان عندكم بارشمنت بيبر كان عندكم بابي دو كوميسيون نيزيتي با لوتيليزي في الوصف. انا مكانش عندي هنايا دونك جايبني لويل باش ما تلصقش. ندهن لي بيغو تاعي بان جون دوف نكون مخلطاتها افيك ان بو دو خل دو فينيغ باش لي بيغو يكونوا بيان دوري. سي اون استيوس هادي خلطوا توجور الجون دوف افيك ان بو دو فينيغ. le dessous تاعكم يكون le dessus يكون bien doré. غادي نزيد هذاك لو ميلونج تاع لي غران اللي درته اللي خدمناه ودرته هنايا في ان بتي بوكال هنايا. غادي نديره من الفوق من داك رانا دايرين البيض دونك غادي يلزق بيان ما يقعدش يطيح ويتفتت. غادي نديروها طيب بوندون 20 à 25 minutes à 200 degrés. ومن بعد الا كان ما تحمرتكمش من الفوق نيزيتي با باش تشعلوا لو فوق تاعكم من الفوق وتخلوه. فوالا لو ريزولتا. ديزولي هنايا الشاشه راهي صغيره بزاف مي فوالا لو ريزولتا سيتي ايبر بون. نيزيتي با على ليسيي وقولوا لي الا كان عجبكم. هذه هي لا غوسيت تاع اليوم لا فيديو تاع اليوم. جيسبر تكون عجبتكم. جيسبر فريمون تسيو هاد لي بيغوس باسكو بزاف بنان. لا عجبتكم لا فيديو ما تنسوش تخلوا لي ان بيتي بوس بلو وتخلوا لي ان بيتي كومونتير تقولوا لي اي غوسيت راكم باغيين نسييها اي بلا اي فيديو راكم باغيين نحطها في لاشين. جو سوي برونوس دونك ما تنسوش vous abonner vous activer هذيك لا بيتيت كلوش. ça va beaucoup m'encourager, ça va me faire très plaisir. نطول عليكم نتلاقاو في لا فيديو بروشين ان شاء الله. باي باي.